بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي ليكم، معكم قناة أسرار المطبخ الصعيدي. النهاردة إن شاء الله كل سنة وانتم طيبين. كبدة بقى العيد، حاجة كده من الآخر، حاجة كده مجربينها ومش بنغيرها، لنا سنين ماشيين عليها، حاجة كده عمركم مش عمركم ما هتغيروها بعد الفيديو ده بإذن الله. يلا مع بعض نشوف الطريقة. بصي يا ستي، كان الجزار بيبقى شغال تحت، حاجه مصورها من ايام ما كان العيد اللي فات، بس انا صورت معاكم القطعه الكبيره. هصور معاكم العصافيري بقى المره دي الكبيره، بياكلوها بنزلها للجزار والناس اللي معاه. ماشي. لازم اعملها قطعه كبيره كده مكعبات، وهترجعوا الفيديو القديم وهتلاقوها ان شاء الله زيها بالظبط، بس التقطيعه مختلفه وفي تكات كده مختلف من بين الاتنين في السوا، علشان دي كبيره وصغيره. اللي بعمله ايه بقى؟ ده اللي بعمله انا، بقشر الكبده دي يا جماعه، عليها زي حاجه زي الكيس كده، لو انت سبتيها هتشمر معاكي او هتلم معاكي او هتكش معاكي جوه. وكمان الكيسه دي او الجلده دي او الطبقه دي بتمنع اي توابل انت ممكن تحطيها او تتبيله انت كنت حطاها في الكبده، مش تشرب معاكي التتبيله. فانا كده بص قد ما قدرت حشت اللي اقدر عليه منها. بصوا سامحوني بقى في الحته دي، لاني انا ابتدي اقطعها. المفروض انت معاكي مشرط اللي هو اسمه يسموه قطر، اي حاجه بقى حاده في الوقت ده. العصافيري عايزه سكينه تكون من الاخر، يعني حاجه كده صغيره قوي. انا قطعتها صغيره، وزي ما انتوا هتشوفوها اللي في البيت عندي الصغيرين، وخصوصا الاطفال اللي في البيت بيحبوها اصغر، مش عاجباهم كمان التقطيع، عاوزينها اصغر من كده، يعني مش عايزين يحسوا بالكبده قد ما هي في التوابل والفلفل والحاجات دي كلها. واكيد انتوا كمان عندكم نفس المشكله. المهم، حاولي تقطعي نفس التقطيعه دي او اصغر حسب رغبتك بقى، وحاولي تكون السكينه كبيره شويه، يعني حاده شويه قصدي. دي بص بقول لكم القطعه الكبيره اللي بنزلها للجزار، ودي الصغيره. ادي التقطيعه اللي انا قطعتها، جبت سكينه حاده شويه ساعدتني، قطعتها بالتقطيعه اللي انتوا شايفينها. انا مقطعه عليها قلب، مقطعه عليها كام حته لحمه كده اللي لقيتهم جايبهم مع الكبده. المهم دي بنفطر بيها يوم العيد، اول فطارنا في العيد. الجزار شغال تحت، بس هو بيجيب لنا الكبده يطلعها لنا بره. طيب تتبيلتها ايه بقى يا جماعه بعد ما قطعتها؟ عندي التومه، توم كتير زي ما انتوا شايفين اهو قدامكم، فلفل حامي، شطه، كمان عندك بارد لو خايفه اطفال، عندي قرفه، عندي كزبره ناشفه، عندي توابل اللي هي 7 بهارات او توابل الشوي، سيانه. وكمان لو انت عايزه تضيفي اي حاجه بتحبيها، بتحبي طعمها في الكبده، ماشي معاكي. ما تسرحوش مني بعيد. انا هفرم دلوقتي ما تسرحوش مني بعيد. ما تنسوش اللايك عشان خاطر الفيديو يرتفع ويشوف اكبر ناس، وتفرحوني وتفرحوا قلبي معاكم. طب المهم، جيت بعد كده فرمت التومه زي ما انتم شايفين. خلاص، رحت حطيت نصها، قسمتها نصين برضو زي ما انتم شايفين. جبتها على الكبده بقى، ما حطيتش خل، ما حطيتش ليمون، ما حطيتش اي حاجه من دي. ليه؟ علشان الليمون هيمرر، والخل كمان هيدوبها معايا. دلوقتي انا بحط الخل في التكه الاخرانيه. وصلت؟ تمام. هقلبها بالمنظر ده، غطيها في اي حاجه واركنها بالتلاجة. بس انا كنت كربانه ومستعجله، يعني كربانه عندنا في الصعيد يعني مستعجله. جبت صينيه قدحتها جامد. دي على فكره الكبده الكبيره دي كبده الجزار، بس انا خدت منها حته الدهنه دي، لان الدهنه دي بنحطها مع الزيت بتاع الكبده بتسلي، بيبقى ليها طعم احلى، بيديها طعم احلى. جربوها وهتلاقوها احلى ان شاء الله باذن الله. انا بقى طبعا علشان خاطر هنا اللي عندي الاطفال يعني او الناس اللي عاوزه العصافير دي مش عايزه الدهنه، ماشي، فحطيت لهم الزيت بس. ماشي، بس انا بقول لكم على حاجه والتصحيح بتاعها، علشان انتوا عارفين واخدين على فيديوهاتي متعودين عليا ان انا بقول الحاجه والصح بتاعتها ايه. ببتدي بصوا شايفين التكه دي بتعمل ايه؟ سخنت الطاسه كويس، وفي جواها الزيت حلو، وكميه زيت معتبره ما شاء يعني حلوه يعني. جبت بقى الكبده بنزلها بقى بالتدريج، يعني بالراحه بالراحه كده يا جماعه، وابتدي اقلب، ما خليهاش تتلسع، حاولوا عشان ما تنشفش معايا. بس اقلب قد بس ما تتشمع معايا، اركنها بقى على جنب كده في الناحيه التانية لو كانت محتاجه معايا زيت. ماشي. الخطوه ان انا بوزعها كده بالراحه بالراحه كده على 4 اجزاء. حطيت زيت على فكره، لو كل ما احسها انها محتاجه مني زيت بحط لها. خلاص، ما تقلقوش من حاجه. بعد كده ايه، بستنى بقى يقدح تاني الزيت، وابتدي انا ايه بعد ما نميتهم على جنب، علشان كمان ما ينزلش ميته لما انا بوزعها التوزيعه ايه الخفيفه اللي انتوا شفتوها دي.
طيب هبتدي انا استناها تقدح معايا شويه. خلاص دي فيها توابلها، فيها ملحها، والملح هنظبطه كمان بعدين، فيها تومها، فيها كزبرتها، فيها كل التوابل اللي انتم متخيلينها لما شربت بالتتبيله. لما كل ما تسيبيها اكتر كل ما هتشرب معاكي التتبيله وتبقى احلى واحلى. تمام. بصوا برضو بوزع بالراحه برضو علشان ما تملاش معايا ميه في الصينيه زي ما انتم شايفين بالظبط. بصوا بقول لكم اهو الكميه دي قسمتها على 4 مرات في الصينيه، علشان خاطر لو حطيتها مره واحده كده في الطاسه زي ما انتم شايفين هتكبكب معايا ميه وتملى ميه وتنزل ميتها وفايدتها، فبالتالي مش هتبقى لها طعم قوي وتنشف معاكي. هنا خلاص قلبتها، والكبده مش ضروري تسويها للاخر هتنشف معاكي وتبقى مش حلوه، تبقاش فيها الجوسي كده الطراوه الحلوه بتاعتها. التكه برضو دي عاوزه تعمليها براحتك، مش تعمليها برضو براحتك. دي بصله مفريه بحيث ما تبانش خالص، يعني مش متقطعه بالسكينه، لا دي مفريه بقى على كبه بحيث ان هي او مبشره براحتك، بس اهم حاجه بحيث ما تبانش. هتزود لك الصوص بتاع الكبده وما يحسوش ان في حاجه غريبه زياده في الكبده. فهمتي؟ عاوزه تعمليها هي تكه حلوه، مش عايزه خلاص براحتك. تمام. برضو بحب كل ما احس ان الزيت بتاعها قل بحط صراحه يا جماعه، اللي خايف من الزيت خايف من السمنه بلاش. واحلى حاجه الكبده زي ما قلت لكم حته الدهنه والزيت، السمنه مش بحبذها قوي في الكبده. كده ماشيين حلو مع بعض بقى. ما تنسونيش بقى في لايك. يلا انزلوا سيبوا الفيديو ده اتفرجوا عليه، وانزلوا بقى حطوا لي لايك وارجعوا لي تاني. دلوقتي في الفلفل ده فلفل مشكل حامي على بارد، ولاحظي لو عندك اطفال خلي بالك شويه من الحامي، علشان ايه برضو ايه واكلين ياكلوهم كده باسترياح يعني او راحتهم يعني. طب خلاص اقلب الفلفل، ما دبلش الفلفل قوي، انا عايزه طعم الفلفل يبان فيها، مش هطبخ الفلفل فيها يعني، خلي الفلفل كده يبقى يقرش فيها يبان فيها يعني. وصلت؟ تمام. هقلبها تقليبتين كده بعد البصله دي اللي حطيتها دي. السر اللي يخلي ايه فيها صوص كده غنيه من جوه بحاجه، اللي جواها مش عارفين، هي البصله دي المفريه زي ما انتوا عارفين. هقلب تقليبتين زي كله. دي النار عاليه، انا ما وطيتش النار خالص كده. خلاص انا حسيت ان هو دبل معايا شويه الفلفل. ماشي. هبتدي بقى احط ايه، هتشوفوا دلوقتي انا هعمل ايه. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. يا رب يجعله عيد يا رب اضحيه مقبوله باذن واحد احد، وعيد سعيد على الكل يا رب، كل المسلمين في كل مكان وكل البشريه ان شاء الله. جبت بقيه التومه النص عشان احنا قسمناها نصين، جبت النص التاني وابتديت احط بقى دي تكه. انا بفسح ليه؟ بتشوفوني انا بعمل حفره كده في النص علشان عايزه الحاجه اللي بحطها تتلدع شويه من الماده الدهنيه من سخونه الطاسه، مش هحطها كده واسلقها بس سلق، لا انا عايزاها لدعه كده بسيطه وارجع بقى ايه امزجهم مع بعض. يبقى بفسح لما احط البصله، افسح لما احط الفلفل علشان ياخدوا اللدعه، وكمان التومه ما تزوديش. طالما حطيت التومه خلاص يبقى قصري شويه من سواها علشان ما التومه ما تمررش، ما تستويش. مش عايزينها تستوي، احنا عايزين بس طعمها. في صوص نزل اهو زي ما انتم شايفينه، اديكم شايفينه خلاص، يعني معناها قدحت معايا شويه. طب انا هعمل ايه عشان يعني ابردها شويه؟ اعمل ايه؟ التكه الاخيره اللي هي ايه؟ الخل بقى ده مقدارك، انت بتحبيها. في ناس بتحبها كتير اوكي، في ناس بتحبها قليل برضو اوكي. انا حطيت هنا زي ما انتم شايفين الخل يا ستي. الخل بقى مقدارك واللي انت بتحبيه واللي انت بترغبيه. انا حطيت الخل كده وخلاص. طالما حطيت الخل ما تكتريش بقى في النار، بقى حاولي تطفي النار على طول. خلاص طيب، علشان ما يبقاش ليه ريحه زهمه كده في جوه الكبده. هبتدي بعد كده خلاص انا هطفي النار زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي. ماشي. قلبتها بس تقليبه علشان خاطر احسوا ايه ان وصل في كل حته زي ما انتوا شايفين بالظبط. ماشي. الليمون بقى، خطوه الليمون دي خليها بقى للاخر فوق السندوتشات كده وانت بتاكليه عشان ما يمررش منك، دي نصيحتي ليكي بقى. جبت بقى صابع فينو بقى اللي يحبوا قلبكم، دخوا عليه عشان يلاقوه في العيد كل المخابز كانت قافله، فدخوا عليه صراحه عشان يلاقوا حد جابوهم تقريبا من سوبر ماركت. المهم يا جماعه احنا عندنا في الصعيد الحاجه عندنا يا دوبك ايه، مش اللي هي مش يعني مش بتلاقي كل حاجه في كل وقت يعني. المهم جبت التكه دي حلوه حلوه حلوه، بتخلي السندوتش كده دايب دوب معاكي، بتبقي انت حاسه انت حابه العيش وانت بتاكليه احلى من الكبده ذات نفسها. ماشي. خلاص انا ظبطنا ملح، واكيد هتظبطي ملحه، الملح ده هتظبطيه براحتك بقى.
ساندوتش عاوزه تعمليه بالصوص بتاعه زي ما انا عملت، اوكي. مش عايزه احشيه برضو على الناشف كده، حطي له طحينه، طحينه عاديه انت كنت ضرباها، ايا كان هتمشي معاكي، هتبقى زي الفل. الحاجه اللي بتريحك وبتحبيها اعمليها، ما تخافيش. بس ده اساسها، ودي ماشيه عليها ليا سنين وما غيرتهاش، لاني صراحه من ساعه ما استطعمتها ما بغيرهاش. يلا، سلام عليكم ورحمه الله وبركاته، يا رب يجعله عيد سعيد عليكم. ما تنسونيش بقى في لايك وقناتي لما تكبر بيكم ومعاكم باذن الله. يلا، سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.